تحاول تلقى وقت اللي انت you're down. It's very normal, and by the way, معناتها ثم حتى واحد figured it out. We all have معناتها moments of down in our life, but the most important thing, احسن حاجه واكثر حاجه تنجم تعملها في وسط حياتك، هو انك انت تعمل على روحك باش تهز روحك وتلقف روحك وتلقى ال sources نتاع ال energy اللي تخليك انت ترجع الروح في روحك باش تنجم تقاوم الحاجات اللي قدامك. و I wish you all the best of luck. الدنيا معبية برشا مشاكل، mais aussi فيها برشا حاجات باهين، و I always believe انه at the end of the tunnel there is always light. في اخر ال tunnel، في اخر المعبر، في اخر الحاجه اللي تعيش فيها، ديما باش يكون ثم الضوء اللي باش يخليك، اللي باش يعطيك ال signs اللي things will get better وي attract يك باش انت تعمل اكثر واكثر واكثر باش تكمل، باش تخرج من الحاجات الخايبه اللي انت عايشها، من المازق اللي انت عايش فيه، وتقدم de l'avant باش تحسن حياتك. And thank you very much. That was.